سلام l'équipe، ان شاء الله راكم بخير. نسلموا عليكم الكل كيما راكم. مانيش باش نحكيو على زيطوط والجماعه، اليوم باش نحكيو على واحد الاقرع واحد اخر، واحد الصوايحي ولا يدعي انه صحفي. انا ما فهمتش هذا الكميره منين جات. هذا وكما تشوفوا داير العلم تاع الجزائر وداير العلم تاع الصحراء هذه تاع شكوبي هذه. يا واحد الداب طلعت معاه انا على الفكره. خلينا نشوفوا الساعة الفيديو ومن بعد نجاوبكم على البهيم. انا علاش طلعت معاه؟ انا ما عنديش انا كجزائري وراني نتكلم باسم الاحرار اللي واعيين واللي فاهمين مليح وش رانا باغيين. هذه القضية تاع شكوبي لا تعنينا لا من قريب ولا من بعيد. هذه القضية اللي يقولوا قضية مهمة وقضية واش استفدتوا منها يا شكوبي غير هذا الماركناتنا اللي ما فيهم حتى منفعه. انا طلعت معاه ما سبيته وما طيحت له مالو. كانوا يطلعوا معاه يطيحوا له يخليهم يطلعوا اللي يطلعوا يسبوه خلاهم. بصح كي طلعت انا قلت له انا جزائري بغيت نهضر معاك، سرعان بدا يقول لي انت حمروكي انت حمروكي يهبطني. وانا قلت له انا جزائري ومن اللهجة تاعي باين جزائري. قلت له انا جزائري وافتخر اني جزائري يا خويا، طالع نهضر معاك كلمة. واش بغيت نقول له انا؟ خليني نوريك. بهيم هذا ما فهمتش منين جاي هذا، بهيم مغربي يقول لهم انا صحراوي. بلال من الجزائر. مرحبا بك وسهلا اخ بلال، تفضل اخي. تحياتي ليك وللناس اللي راهم معانا هنا، مغاربة ولا جزائرية ولا توانسة ولا للجميع. انا قلت له تحية للجميع، يعني انا ما عنديش مشكلة لا مع المغربي لا مع التونسي لا مع الليبي. انا ما ندخلش ابد، ما عنديش مشكلة مع خوتي المغاربة ولا التوانسة ولا الليبية ولا، احترم الجميع. هذا لا يحترم، اذا من لا يحترم لا يحترم. بغيت غير نقول لك برك استاذ. قلت له استاذ. راك تشوف غزة استاذ ما عندهم والو، ما عندهم والو، محاصرين من كل بلايص وقاعدين يناضلوا على القضية تاعهم ويضربوا، لكن ما شفناش الشعب الصحراوي غير قاعد في الجزائر. انت اول شيء بعد، انت اول، انت اول لست لا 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 انت اسمعني. لست جزائري. شوف الجواب تاعو، لست جزائري يا بهيم. جاوبني انا والله ما نكمل، خلينا منه. جاوبني انا طلعت معاك يا خويا، اسمعني. ومن بعد علاش مباشرة انت لست جزائري؟ هم كانوا يطلعوا معاك المغاربة وكنت مخليهم. هو عرف اني باش نعريه، عرف اني باش نطرح عليه واحد الموضوع ما يقدرش لا يناقشوا معايا ولا يجاوبوا ويهربوا. déjà في التعليقات بهذلوه، قالوا له رخصتي بهذلتي. واش كنت باش نقول لك يا واحد الضبع؟ حنا عندنا تاع الصحراء هذوما اللي عرفتهم وهما متخبين في تندوف. ها الصحراء مغربية، الصحراء غربية، ها الصحراء غربية، ها ما نعرف واش، ها وهما هاربين منها. انت واحد، انتم كاع راكم في اسبانيا ونصكم في الجزائر واقليه في ليبيا وقاعدين الارض ارضنا وما نعرف واش وكذا. كيفاش هذه يا خويا؟ انت مخلي ارضك وهارب وتجي انا تقول لي الصحراء غربية؟ انا ما نشوفش فيها غربية، انا نشوف اللي راه يخدم فيها واللي راه ساكن فيها واللي راه حاكمها. خويا قال لك وين؟ ما يجي حتى واحد. انا déjà فيها صحراويين ساكنين ويقول لك حنا مغاربة. والله ليس الدفاع عن المغرب وليس لدي لا دعم ولا ادعم اي قضية سوى القضية الفلسطينية. هذه حقيقة والحقيقة تقال، والحقيقة تقال. تجي عند جدي الحلوف من اللي خلقت وانا نشوف فيكم بهذاك العلم اللي لابسينها والدور تسمع غير والله والله ايه والله حق مخير، وما يخدموش. يجوا البلدان تاع الناس يمكثوا فيها ما يتحركوش كي ذاك الدجاج ذاك العربي اللي ربوه ما يتحرك، تلقاه كيما هك والاخرى بعرانها قد هك وقاعدين ما يخدموا ما يخدموا قاعدين، وهما كي اللعنة البلاد اللي يحطوا فيها تخلى وتجلى. والله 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 حق مخير. خدموا لغة وجاو قال لك يا خويا روح خرج، يا خويا روح دمرتونا البلاد تندوف رديتوها ميحاض. روح اخويا الله يسهل عليك، درتونا اكبر فتنة بيننا وبين الشعب المغربي الشقيق. درك احنا ما كانش عندنا مشاكل، انتم جيتوا ولينا احنا والمغرب نتعاركوا يوميا. على جال واش؟ بسبتكم انتوما، بسبتكم انتوما. رسالة إلى العقلاء في النظام: ارفعوا يدكم على هذه القضية، هذه القضية لا تعنينا. عندنا آلاف القضايا المعلقة، هذه القضايا ما تعنيناش. البارح أقسم بالله يتداولون هنا في فيديو، إن شاء الله نلقاو الفيديو كرسله لي واحد، يتداولون في فيديو ويحرضوا في بعضهم. روحوا المغرب. تحياتي للجنود خوتنا الجزائريين ولاد بلادي، انا ما نتكلمش عليك برا، نتكلم على هذا المافيا اللي جاو واحتلوا تندوف و بدون فائده، قاعدين يخدموا فيكم. شوف، normalement انت راك يا خويا ويا ولدي ويا عمي ويا جاري ويا صاحبي، راك تخدم في خدمتك، هذه ماشي خدمتك خلاص. تعسش عليهم هذو الكرف، ما تعسش عليهم خلاص، normalement تعسش عليهم، ماشي خدمتك. نتمناو من العقلاء في النظام الجزائري انه يرفعوا يدهم من هذه القضية التي لا تنفع ولا تغني ولا تسمن من جوع. هذه القضية قضية ما تعنيناش يا النظام الجزائري، ما تعنيناش هذه القضيه. هذو طيشوه، طيش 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 علينا، يجي يرجعوا لبلادهم ولا يمشوا، ما نعرفش انا يمشوا.